السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الفيديو ديال اليوم قصير بزاف بزاف بزاف. انني في الزنقه في واحد البارك زوين بزاف البنات، نتوما شوفوا معايا. هاد البارك قريب ديال الدار، زوين كيعجبني. هادشي زوازو زوينين بزاف بحال لي بيغوكي. انا مشيت درت كيما قلت لكم الفيديو اللي فات، انا اللي كنت عيانه وحتى الرجل ديالي شكون الله ضراني. هي هذيك عطاتني الطبيبه، درت لي بوليغراف وراديو روانيت. عاد ندوزو الطبيبه تقرا لي وما عرفتي داكشي الطبيب تفهمو فيه والو. ايوا هي هذيك ما بقاش في البيس وما بغيتش نبقى نساين كثر، ربما يدوز شي واحد. من المهم قلت يا ديك ندور شي شويه منها، يعني نتمشى شي شويه سبور. ديجا الطبيبه كانت قالت لي خصك تبقاي ديري سبور مره تخرجي تدوري شي شويه وقايل ماشي. انا يعني قليل بزاف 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 ما كنلقاش الوقت الصراحه. وهي هذيك قلت فيها خير نخرج هي ديك ندور نمشي ابي، يعني قريب للدار، ما بعيش بزاف على الدار، يعني واحد ثلث ساعه بحال هكا من يعني من الجهه في صوب الراديو حتى للدار. وهاد الطريق مزيانه كاع، فاش ما كيكونش البوس كندوزو على هاد البارك زوين صراحه. دابا حيت البرد والشتا خاوي خاوي زوين، كيجيب طمأنينة. زوين بزاف. مرة كنجي ندير السبور هنا، ولكن قليل بزاف. مرة هي واحد الورة في 6 شهور. كنلقى الصراحة الوقت. المهم ندوركم معايا شي شويه في هاد البارك. هما البنات شوفوا البارك كيما قلت لكم زوين. فاش كيكون الصيف كنجيب ديما الدراري يلعبوا، يديروا واحد ليسباس كبير فيه لي طوبوغو، فيه واحد القنطره كيدوزو منها الدراري، يعني داكشي ديال الاطفال. خاوي انا وشي ناس خلاص تايسين، حيت كما قلت لكم يعني فاش ما كنلقاوش البوس كنجيو على هاد الطريق ديال البارك قريبه وزوينه. منا كنشمو هواء نقي، يعني كنبدلو الطريق شويه الشانطي التلوث ديال الطوموبيلات، كنجيو على البارك كنشمو الهواء زوين وصوت العصافير زوين والربيع. البنات نتوما كتساراو معايا على ما نوصل للدار. يا هذيك منوسه بكم حتى نوصل للدار. نوريك واحد ليسباس اللي هي ها اللي قلت لكم ديال الاطفال. ما كرهتش نمشي نلعب شويه، ولكن كلشي فازق، لي طوبوغو فازكين، كلشي فازق. هنا تبارك الله هاد العام طاحت الشتا، يعني الشتا كل نهار تقريبا، كل نهار الشتا كطيح. هاد النهار طاحت بزاف، الصباح كامل وهي كطيح، والبارح. هاد البارك سميتو ليجيون دونور. بالنسبه للناس اللي كيسكنوا في فرنسا بغاو يعني يجيو له، راه سميتو ليجيون دونور. هادي البنات الطوبوكو هذا كبير، كاين واحد الطوبوكو ملهيه، وهنا هاد ليسباس هاو كيلعبوا فيه الدراري، تما كيجلسوا الناس. هنا كيكون عامر في الصيف. هادشي هاد البلاصه ما في الصيف ما تلقاش بلاصتك، يعني في الكراسه ما تلقاش بلاصتك. كنفرشوا غير في الربيع، كيكون الربيع بزاف دابا حيت تساقط الورق د الشجر ما كيبانش الربيع. ما انا كيعجبني صراحه الديكور هذا ديال الورق طايحين هكا، كيعجبني. فوالا كاين واحد الطوبوكو حتى هي الهيها، كاين بزاف. كاين واحد لوبو كان تما، ما عرفتش واقيلا واش تهرسات ولا يصوبوا وحده اخرى. ديك البلاصه كانت فيها واحد لوبو البنات، ديك البلاصه اللي هنا كانت واحد لوبو كيدوزو منها الدراري كيلعبوا، ما عرفتش واش تهرسات ولا هي يديروا ديكور اخر. كاين الطوبوكو هادي، وكاينه هادي هذيك اللي وريتكم، وكاينه حدا هادي. كاين فوق عاوتاني واحد اللعاب الفوق. بون غادي نكمل طريقي للدار.
عرفتش واش كتسمعوا صوت العصافير. كاين واحد الانواع د العصافير البنات زوينين بزاف، بحال ما عرفتش واش بيغوكي ولا بحال لي بيغوكي. المهم واحد النوع بحال البيغوكي هو كولور ديالو خضر، وكاين عاوتاني انواع اخرى اخر يعني عصافير مختلفه على العصافير يعني العاديه اللي كاينين. نشوفوا معايا هاد البارك هو اقرب بارك عفوا اقرب بارك للدار. لتحت فاش كيكون خاطر ربيع كيديروا واحد لافيت سميتها لافيت دو تشيلي. داك البلايص هذوك اللي مدورين عليهم بالزرق واللي لتحت في واحد الميكا بيضاء كيكونوا تما دارين لي فلور، كيكون الورد جميع الانواع د الورد، يعني بزاف تبارك الله ديال الانواع كيغرسوهم وكيكبروا. وهذا كيديروا فات ديال الورد، كيحلوا واحد اليومين البارك كامل كله كيحلوه، حيت واحد لابارتي ما حالينهاش لهيه كيحلوها فاش كتكون هاد لافيت اللي قلت لكم 2 مرات في العام. مي كوم واخا شادينها يعني البارك كبير تبارك الله. كنصدم في الربيع فازك غادي نخرج لهيه، حيت قلت لكم البنات طاحت الشتا هاد النهار ما وقفاتش الصباح كامل تقريبا، والبارح عاوتاني. كاين لهيه واحد ليسباس كنجي كندير فيه انا كندير شويه السبور، كندور على البارك واحد 2 ولا 3 د المرات، وكنمشي واحد ليسباس دايرينو كيلعبوا فيه. انا خاطر كنقرب ليه صراحه زوين والله الا يعني بنادم كيعجز وصافي. ما يعني انا بالنسبه لي قريب لي. وكانت الطبيبه قلت لكم صحاتني حيت كان عندي واحد المشكل، انا كيجوني لي بالبيتاسيون في القلب ديالي، صحاتني باش نبقى ندير سبور. مي فاش قالتها لي يعني درت واحد 2 مرات ولا 3 وصافي. ما هو مزيان صراحه. قالت لي خاص يعني تخلي عليك الشغال والدراري وهذا، وخذي راسك واحد نص ساعه ولا ساعه بحال هكا وسيدي ديري السبور. عندها الصح صراحه، يعني ما كاينش الاشغال الدار هادشي، يعني كاين شي حوايج الصحه ديالنا، وديجا لا فقدنا الصحه ديالنا يعني ما نقدروش نقابلوا لا وليداتنا لا دارنا لا حتى شي حاجه. يعني هاد الامور هادي حنا كنهملوها كيجبنا الله، يعني خاص غا الاشغال هي الاشغال الدار والاطفال. نو واحد المراه الا خسرت صحتها راه تخسر الاسره كامله، تخسر يعني تخسر بزاف الحوايج، ماشي هي المراه بوحدها، حيت المراه هي اللي هزات الدار. فوالا البنات كما كتشوفوا هنايا بغي يدير السبور، وهنا ديما كنطلع نلعب شي شويه جيت هي فازكه طلع نلعب شي شويه. فوالا انا كنلعب البنات، كنلعب مع رصاتي. صراحه في خدي كيحرقني، ما قدرتش ندير هاد الحركه بزاف، حيت ديجا مشيت دوزت على فخذا كي قلت لكم. يعني من الاحسن تنشوف الطبيبه باش تقول لي لا ربما يكون ما خصنيش نحرك الفخذ ديالي وانا جالسه ندير السبور. بون غادي نخليكم البنات شي شويه تشوفوا البارك، ومن بعد غادي نقطع الفيديو ونتلاقى بكم في فيديو اخر ان شاء الله. فوالا البنات خليتكم على خير وبسلام عليكم، باي باي.